يا ابو راشد، اسعد الله مساك. مرحبا، الله يسعد مساك حبيبي. كيف امورك؟ كل شيء زين. انت وش رايك في الرجال يركبني الونيت بالغصب؟ والله انا بالقوة يقول والله تركب. تركب بالقوة يا ابو راشد. ليه؟ ها. بالقوة. حنو. ضيفك. ضيفي ركب ضيفي انا تركب الونيت في حكمتي انا، صح ولا لا؟ ايوه في حكم. حكمتي المعزب، صح ولا لا؟ اي نعم. المعزب يرفع فوق. انا رافع فوق. والله انك صح. راكب جنب. ونيت؟ ونيت. يا ابو راشد حاط بجنب. ما بجنب ما سيه بنفسه. طيب بسألك سؤال، دائما من هو اللي يركب جنبك؟ من هو؟ اللي يركب جنبك دائما ابو راشد. لا والله ما اقدر. اسال يا سعيد من يركب؟ ابو راشد. يا ابو راشد عاد الولد من جوا كله غبار ما يركب فيه. انا عارفك مرة قال ركب قلت والله ما اركب. ايت انا. انا والله ابتلشت. يوم انك علمتني اعطيتك طال عمرك الجيب ولا اعطيتك؟ بيض الله وجهك عز الله. انا تركب بالونيت وتعيد. يا ابن الحلال انا ما عاد اجيك ولا عاد تهرجني وهرجك مرة من الحين اقول لك. ما في عندي ما في. الله يهديه. وياكم راكبونا وش اللي يرضي الناس، تحملنا خطاهم وقاسنا اذاهم وبعننا كنا حاسبنا سكت. الله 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 على الهلي. والله يلعن ابليس، والله بغى يصدق ما يجي شيء بغى والعصا. لا شوف السيف، في السيف. ايه انت بنت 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 يعرفونك؟ يعرفوني زين. ما شنو عرفت يا ولد هدد ابوك الناس. يا لا لا مرة يعرفون السيم والعصا فيه. السيم والعصا هذه ليش؟ السيم اربط به والعصا الشغل. حول ولا قوة الا بالله. ما يمشي سيده هذا الشغل. يا ولد انت شوف رحت ليش ما رحنا على الجيب حق ابو راشد؟ لا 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 هذا جيب، هذا جيب. كم قديم؟ هذا جيب، هذا دواس كل شيء موجود. واحدة واحدة. أول مراسيل الهوى نظرة عيون، همام بها الفتنة وسحر. يا ولد وطري بعد ما اروح وطري. والله ما تروح، ما دام ما في. حتى جوك بالشيلات مدري كيف جاي. ما في مسرة. لا لا ما في مسرة. لا لا ما في مسرة؟ برا هنا برا.